أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. بسم لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.